جاية ان شاء الله باش نشوفكم، جاية للصيام، المعرض ديال الفلاحه. وشنو اخر شي حاجه؟ سنة ويلي ويلي، شحال كنحشم، ما فراسيش انا زعما راه كنحشم لهاد الدرجه. كنبغي ندير des stories ونبقى هاضره معكم، نشرح لكم ونعاود لكم، ولكن راه ما كنعرفش شنو نقول. المهم الناس ديال مكناس، انا توحشتكم. شحال هادي ما جيت من مهرجان مكناس، شي عامين هادي، 2023. كانت زوينة بزاف، كنت خديت ال prix ديال احسن ممثلة هنا في المهرجان ديال مكناس على فيلم كوكو البنات. والله الا الله يعطينا بركة هاد المدينة هادي غزاله. اول مرة نجي. آه، ma cousine اول مرة غادي تجي ومرحبا بك.